Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance pour continuer le cours qu'on a déjà fait, la vitesse moyenne, sur al-mutawassita. Pour le troisième paragraphe, danger de la vitesse et la sécurité routière. اختار السرعة والسلامة الطرقية. إذن أول حاجة خصنا نعرفو لي كوز دي زاكسيدون، يعني أسباب حوادث السير. إذن أول حاجة البروميير فاكتور هي لا فيتاس اكسيسيف، يعني السرعة المفرطة. ثاني حاجة نو ريسبي دي كود دو لا روت بار لو كوندكتور، يعني عدم احترام قانون السير من طرف السائقين. ثالث حاجة ليطا دو فيكول، يعني الحالة الميكانيكية ديال السيارة. وآخر حاجة هي ليطا دو لاروت، يعني حالة الطريق. على حسب كاين مثلا كتدخل فيها حالة الطقس والحالة ديال الطريق. إذن هادو هما لي كوز دي زاكسيدون. نحاولو نشوفو شي حويجات. إذن أول حاجة نشوفو لا ديستونس دو رياكسيون، مسافة رد الفعل، كنرمزو ليها ب دي ار. distance de réaction vient de réflexion. مسافة رد الفعل. شنو هي مسافة رد الفعل؟ سي لا ديستونس باركوري بار ان فيكول. مثلا عندنا واحد لا فيكول هنايا هي في البوان أ، فيكول مع اون فواتير مثلا. إذا سي لا ديستونس باركوري بار ان فيكول اونتخ لو مومون أو لو كوندكتور فوا لوبستاكل. دابا هاد الفيكول هنايا شافت واحد لوبستاكل هو هذا، ياك؟ إذا بعد شافتو، إذا كاين واحد المسافة كيبقى يفكر فيها الكوندكتور من هنا حتى لهنا. إذا هاد المسافة هادي هي كتسمى دي، هي المسافة ديال الريفليكسيون، حيت هنايا اللي غيفراني، يعني الفخيناج. إذا الفخيناج كيبداه من بي، اللي كيبقى غادي يقدر يوقف هنا، يوقف هنا، يوقف هنا، يقدر يصدم هذاك لوبستاكل على حساب. المهم اللي كتهمنا حنا دابا هي هادي. إذا هنا يلاه لمح لوبستاكل هنا، وهنايا اللي ورك على الفران. إذا هاد المسافة كتسمى ديال هي لا ديستونس دو رياكسيون. إذا شنو هي لا ديستونس دو رياكسيون؟ هي لو مومون و لو كوندكتور فوا لوبستاكل هنا شافو، اي لو مومون دو فريناج، يعني هي هاد المسافة إتيغال في فوا تي ار. شنو هي في؟ في هي لا فيتاس اللي غادي بها مثلا الفواتير، و تي ار هي لا ديغي دو ريفليكسيون. يعني هاد ما بين أ و بي كاين واحد ما تقدر تكون اون سكوند ولا دو سكوند على حساب. إذا هذاك هو لو طون دو ريفليكسيون. إذا هاد لو طون دو ريفليكسيون ديبون دو ليطا دو كوندكتور، يعني الحالة ديال السائق. وهاد الحالة ديال السائق فيها تقدر تكون لا فاتيغ، يعني ديبون دو لا فاتيغ ديال السائق، أو مثلا بريز ديال ميديكامون، يعني واخد أقراص ميديكامون، و مثلا واخد لا دروغ، يقدر تا هو كيأثر على هذاك لو طون دو ريفلكس، و بيان الكول أو مناعش مثلا. إذا هذا هو لو طون دو. أما لا فيتاس على حساب لا فيتاس ديال السيارة. إذا هنا كاين هاد في وكاين هاد تي ار. إذا بصفة عامة هاديك تي ار كيقدرو يعطوها اون سكوند ولا دو سكوند على حسب حالة الطقس، على حسب السائق. إذا غنحاولو نشوفو. إذا هنا في هاد الحالة هنا، إذا هنا هاد السائق هذا كتلاحظوه في هاد المكان هذا. غنديرو حنا كاع في هاد المكان هنا، نبداوه من هنا، من لا بروميير من هنا. إذا هنا جابيرسوا لوبستاكل. يلا شاف لوبستاكل هو هذا هو لوبستاكل. إذا شافو هنايا ما بين هاد البلاصة وهاد البلاصة، هادي هي المسافة اللي هدرت لكم عليها، هي هادي. هادي هي
دي ار كتكون فيها لاناليز واش نفراني ما نفراني. إذا هنا ما بين هاد أ و بي، إذا هادي المسافة ديال الريفليكسيون ديال الرياكسيون. إذا نحاولو نشوفو حاجة بحاجة. إذا هادي لا ديستونس الأولى هي هادي، نشوفو من بعد حاجة أخرى. إذا بالنسبة للدوزيام ديستونس دو فريناج دي اف، دي هي ديستونس و اف هي فريناج، هي مسافة الكبح أو مسافة الفرملة. أشنو هي مسافة الكبح أو مسافة الفرملة؟ سي لا ديستونس باركوري بار ان فيكول دوبوي لو فريناج. هضرنا قبيلة قلنا هادي هي دي ار. إذا هنا في هاد البلاصة يلاه شاف السائق، شاف هاد الأوبستاكل هذا هو الأوبستاكل، هو هاد العقبة مثلا. هنايا كتبدا الفرملة. إذا هنا بدات الفرملة، إذا دوبوي لو فريناج جوسكا لاغي، يعني من هنا حتى لاغي. يعني هاديك لافواتير نشوفو فين غتوقف. تقدر توقف هنا، توقف المهم حنا نديروها مثلا هنا في هاد البوان سي مثلا. تقدر توقف هي حتى لهنا، ماشي بالضرورة توقف هنا قبل، تقدر توقف قبل من الأوبستاكل أو من ورا الأوبستاكل. إذا هادي هي دي اف، هي دي اف. إذا هاد الدي اف ديبون دو لا فيتاس، يعني السرعة ديال السيارة، ليطا دو لا فيكول، واش مثلا بالنسبة للفخان و بيان لي بنو واش صالحين ولا لا، ليطا دو لا روت واش سيش و بيان مويي واش ناشفة ولا فازقة، الكونديسيون ميتيو مثلا واش كاين البلوي يعني الشتا، لي نيج لا نيج. إذا فوالا ونحاولو نشوفو هاديك الصورة ونكملو عليها. إذا هنايا قلنا هادي هي الدار. إذا هنا أش قال جو كومونس أفخيني، سي جو كومونس أفخيني. إذا بدا يفراني من هنا وكيبقى غادي حنا معرفناش فين غيوقف، حنا غنديرو مثلا غيوقف هنا. إذا هادي هي المسافة هي هادي، شتيها. إذا هادي هي ديستونس دو فريناج. نحاولو نكملو. بوغ لا ديستونس داغي كنرمزو لها بالدي ار، يعني دي هي ديستونس و ا هي لاغي، مسافة التوقف. شنو هي مسافة التوقف؟ سي لا ديستونس باركوري بار لا فواتير اونتر لو مومون ou le conducteur voit le danger، يعني من A، يعني من A et le moment où la voiture s'arrête، يعني حتى السي، يعني هذا كله من A حتى السي. إذا هذه هي الدي ار. إذا شنو هي الدي ار؟ هي الدي ار زائد الدي اف. إذا هي الدي ار يعني مجموع المسافة ديال الريفليكسيون ديال الفخيناج. إذا نحاول نشوفوها في الصورة. إذا بالنسبة شنو هي لا ديستونس داغي؟ هي لا ديستونس دو رياكسيون بليس لا ديستونس دو فريناج، يعني المجموع، يعني هاد المسافة هادي اللي هي الدي ار وهادي اللي هنا اللي هي الدي اف. إذا جمعناهم غيعطونا مسافة التوقف. هاد مسافة التوقف تقدر تكون قبل الأوبستاكل، تقدر تكون من وراء الأوبستاكل. إذا كانت قبل من الأوبستاكل ما كيقيسش هذاك الكونديكتور، ما كيقيسش الأوبستاكل، كان موراه إذا راه كيصطدم به. غنشوفو آخر حاجة هنايا لا سيكوريتي روتيير، السلامة الطرقية. pour éviter les risques d'accident de la route le conducteur doit، باش نتفاداو هادوك الحوادث السير خاص السائق يدير بعض الحويجات. إذا أول حاجة ريسبكتي لي ليميتاسيون دي فيتاس. لي ليميتاسيون دي فيتاس هي احترام تحديد السرعة، ainsi que les panneaux de signalisation، هما هادوك لافتات حركة المرور. تاني حاجة utiliser le casque de protection
كاسك اون كاج كوندويت دو موتو فيلو، يعني ذاك استعمال الخوذة بالنسبة لمستعملي الدراجات. بالنسبة utiliser la ceinture de sécurité، يعني استعمال حزام السلامة. بالنسبة هنا ne pas utiliser un téléphone portable en conduisant، عدم استعمال الهاتف النقال أثناء السياقة. بالنسبة هنا surveiller l'état mécanique du véhicule، مراقبة الحالة الميكانيكية للسيارة avant de l'utiliser، قبل استعمالها، وخصوصا يعني en particulier les roues et les freins، يعني خصوصا العجلات والمكابح. آخر حاجة éviter de conduire si vous prenez des médicaments، التجنب السياقة أثناء تناول الأدوية، ou bien des substances qui affectent la concentration، يعني أثناء تناول الأدوية أو المواد التي تسبب عدم التركيز، qui peut provoquer le sommeil، يعني كيأثر لك باش تقدر تنعس أثناء السياقة. Bon voilà, on va finir ce cours et dans les autres séances on va faire quelques applications, quelques exercices. À bientôt.